ما تسمع هي يعني ما تعرف آلة الناي. آلة الناي آلة من قبل، من على دور يعني الفراعنة القديمين، حتى في مم. الأناشيد الابتهالات الدينية. ما تسمع طيب، مثلا الشيخ سامي يوسف؟ هل مين حبيبي تفضل. طب هل النبي صلى الله عليه وسلم أحل هذه الآلة؟ والله أنا ما يعني صح، أنا مسلم وأفتخر بالإسلام، ويعني أشجعك، وأنت ذو رسالة وذو محتوى هادف الله يعني. يسعدك يا حبيبي. بغض النظر عن ما أعرفك بشكل شخصي ويمكن أول مرة مم. نلتقي، لكن أنا أحبذ كل إنسان صاحب رسالة، إنه يعني مم. بالسوشيال ميديا لازم يكون إحنا عنا شيء هادف، عنا رسالة نوصلها. زي أنا اليوم مثلا ما يجيني ناس تستمع للآلة ويعني تخرج ما في أنفسها، مثل ما يقولوا، بغض النظر عن الأغاني، بغض النظر عن الأشياء أنت لو تسمع صوتها يمكن تختلف وجهة نظرك أكيد. أنا الآن وجهة نظري من النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى صلى الله الله عليه عليه وسلم، وسلم أكيد أكيد أنا أحترم في كل يعني أيوة، أحترم أكيد أهل رجال، لكل مقام مقال. الله أكيد. يسعدك. النبي يعني صلى الله هسه عليه أنا اليوم وسلم. مثلا اللهم صل على سيدنا محمد، يعني أفتهم مثلا أنا وقت مثلا الأذان، وقت الصلاة ممنوع العزف، ممنوع أي شيء، ووقت الصلاة صلاة. والناس الطيبة المحترمة ما شاء الله عنك، يعني الله وجهك يكرمك. جميل ونوراني وحديثك جميل. حتى الله يعني يكرمك. لما نحن اليوم نحن عم نطلع على السوشيال ميديا، في عنا عائلات كبيرة من العائلات عم يشوفونا، آه، وعم يستقبلوا كل الناس طيبة. أشكرك طيب، عيني، الله أشكرك، يسعدك. أشكر كل النبي الناس المحترمة. الله نعم يكرمك. نستفيد من الشيخ. تفضل شيخ. الله يسلمك. النبي صلى الله عليه وسلم في زمانه أحل يعني بس الدف، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر النساء أن يأخذن الدف. هذا الذي أحله النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنه نعم كان متواجد في زمان النبي صلى الله عليه وسلم آلة موسيقية. كان لما رأى رجل يضرب بآلة موسيقية نهاه. وكان متواجد في زمان النبي صلى الله عليه وسلم الطبل، وكان تستعمله قريش. تمام، فهذه الأمور متواجدة. ولو أن النبي صلى الله عليه وسلم أحلها صلاة. لجعلها للناس، لكن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحلها. الآن نرجع للعلماء. العلماء في هذه المسألة، إن كان في الدين أو إن كانت في غير كلمات الدين، أصبح من يستخدم هذه الآلة الموسيقية، أو يستخدم مثلا الطبل، أو يستخدم أي شيء، هي محرمة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليأتين على أمتي أقوام يستحلون الحرى والحريرة والمعازف. وهذا قول النبي، رواه مجموعة من الصحابة أيضا. فإن شاء الله أنك تأخذ مني هذا القول، وإن ما أخذت إحنا تشرفنا في الوجه الطيب يا حبيبنا القادم. احنا متشرفين، الله يحفظك يا رب. الله بالعكس يكرمك. انا الي يعني مثل ما بيقولوا، اي انسان عنده رسالة محتوى خاصة اللي بيورجونا الصورة المضيئة للاسلام. يعني انا إن دائما شاء الله نحن ربنا بنقول يحفظك. مدوا جسور التواصل مع الاخرين اكيد، إن شاء الله أسأل الله أن والكلمة الطيبة يتقبل. هي صدقة، وهي فول وتشرفنا في الوجه الطيب. للشيخ المحترم. أحلى طيب فول لعيونك، وتشرفنا فيك يا حبيبنا الغالي. حبيبي، الله اذكر والله يا يكرمك. شباب. الله يسعدك. لا اشكرك إله إلا عيني، الله. وأيضا اشكرك، الصلاة على رسول اشكرك. الله ما ننساها. الله اللهم يسعدك. صل على سيدنا محمد. يلا، السلام يعني عليكم. شيخي أنا هلا مم. يعني اللهم صل وعليكم السلام أكيد. تسمع بالشيخ المعتصم العسلي، معتصم لا بالله؟ والله يا حبيبي، لا والله يا حبيبنا ما أسمع فيه. ما تسمع بالشيخ معتصم العسلي؟ احنا يعني بسورة لما يعني زود سورة البقرة أخذ جائزة عالمية. شيخ معتصم صحيح. العسلي أشهر من نار على علم. أنا مشتغل معه ابتهالات كتير خاصة بس بشهر أنا رمضان. كنا بس أنا لا. رمضان الماضي كنا في ماليزيا، في يعني ماليزيا. آه، نفتخر طبعا من البلاد الإسلامية المشهورة. سمعنا صوت إيش مذهبه؟ الآلة. إيش والله أنا مذهبه؟ أشوفه، أنا إيش أقدر مذهبه؟ أسمعكم، لكن إيش الشيخ مذهبه؟ أكيد مسلم. إيش مذهبه؟ والله ما يعني أنا ما أقول لك، ما يعني داخل بالتفاصيل، لكن شيخي الطيب. صوفي؟ اليوم لما اللهم صل على سيدنا محمد، لما نحن اليوم صوفي؟ نتقابل لازم يكون بيناتنا يعني نفس المستوى لحتى نتناقش أو نتحاور بشيء معين. ليش أنا اليوم مثلا بسمع كلام أنا الشيخ ما تحورتك. وباخده على محمل ما تحورت. الرسالة. عنده رسالة الشيخ عمر، عم يتكلم برسالة هادفة، يعني أنا كتير بحترمه. الله يمكن يكرمك يا أول حبيبي. مرة نلتقي، لكن أنا دائما بحفز دائما الناس اللي بتخليك الصورة المشرقة لأي شيء. الله يكرمك يا حبيبي الغالي. فإذا الشيخ أنا حب، يعني طبعا احنا ما بنجبر أي إنسان على أي شيء، بس هي الآلة أنا أنا سامحني. مسوالة يعني عمرها 100 سنة.
أي. أنا سامحني يا حبيبنا الغالي، مرهمية. لأنه أنا بالنسبة وفي عمر أكثر. سامعني؟ نعم. سامعني؟ أسمعك نعم، أنا حبيبي، بالنسبة أسمعك. نعم أنا بالنسبة لي هذا حرام، فما أسمعه، سامحني يا حبيبنا الغالي. فإحنا متشرفين في الوجه الطيب، أسأل الله لك الجنة يا عمري. السلام عليكم حبيبنا. شيخ طيب، تقبل الله، شكرا لرسالتك الله حبيبي يكرمك. المحترم. هلا يا عمري، هلا يا قلبي. الله يحييك على راسي. مشكلة يا إخواني، يعني هذه الأمور كلها حرام، تمام؟ العزف فيها، وفي منهم في الطبل، وفي منهم أبصر شو، هذه الأمور ما تجوز يا إخواني، وصلت؟